السلام عليكم البنات، واش راكم؟ صافا لاباس؟ الحمد لله البنات. اليوم جينا بالغوسات تاع المقروط يا البنات. المقروط اللي درت له 3 كيلات تاع السميد وكيلة تاع ليدام، درت له شويه تاع فرينه، شويه تاع بيكربونات، شويه درت له تاع الملح. ما حبيتش ندير له السكر، ما حبيت ندير له والو، باسكو راح نعسلو فيه التمر. ودرت العقده هذه تاع التمر البنات. فوالا البنات، راني رايحه نبدا ان شاء الله. دوك ندير الحليب، ندخل بشويه الحليب البنات، نعجنو بالحليب. فوالا البنات، قعدوا معايا وتشاركوا ان شاء الله وتشوفوا كلش. قبل أن نستمر في الكلام، لا ننسى الصلاة والسلام على خير الأنام البنات. فوالا هاهو راح ندير مقروط المقلة تاع شرشال، تاع ناس شرشال. دوك راهم يديروه باختو، مي بكري كانوا يديروه بزاف شرشال. كنا كي نروحوا عند دار خالتي الله يرحمها في المواسم، دار ماما عايشه خالتي يما الله يرحمها في شرشال، كنا نصيبوهم توجور دايرين المقروط والصمصه. والمقروط تاع المقله هما بزاف يديروه. حنا يما كانت دير المقروط تاع الكوشه. وفي شرشال في دار خالتي تو يديروا مقروط. فوالا يديروا مقروط الكوشه. ايبا دروك انا نحب مقروط الكوشه البنات. هاني ندخلو بشويه في الوسمو، ما نعجنوش يا البنات، ما تعجنوش. شوفي غير بيديك هكذا البنات، غير بيدكم هكذا. فوالا البنات، وعينك ميزانك. شوفي نتيا الى راهو شرب الوسمو تاعو الحليب ولا ما شربش، هذيك حاجه واحده اخرى، زيديلو شويه. انا حبيت نديرلو شويه تاع المزهر البنات. انا نحب المقروط يجي فيه البنات تاع المزهر، نحب من مقروط مقروط المقله ونديرلو. سمحوا لي دقيقه، نسيت المزهر يا البنات. وانا نديرلو المزهر، نحب نديرلو المزهر باسكو المزهر سبحان الله يعطي لك بنه. فوالا البنات، فوالا راني نشوف فيه باللي راهو خلاص صافا هكذا لاباس. ماذا بيا كاع يدخل البنات. فوالا دوك نولي لكم البنات، قعدوا معايا دوك نولي لكم البنات. راني وليت لكم. شوفوا البنات، حطيته فوق البلان طرافاي وراني نواسي فيه بالطبع يا البنات. شوفوا فوالا هكذا، ماشي نعجن يا البنات، غير بصبعتيا، غير بصبعتيكم البنات، غير هكذا. فوالا فوالا نتفكر يما العزيزه الله يرحمها، هي اللي كانت هكذا تواسي وحنا نتفرجوا يا البنات. كنا بكري حنا البنات نشوفوا غير بالعين، تقول لك مدي لي رجعي لي، ويما مسكينه هي اللي تواسي كلش الله يرحمها ويوسع عليها. البنات ما يدوم فيها غير ربي سبحانه. وهذه هي وهذا هو. ها هي البنات. فوالا ها هي. فوالا دوك درت 3 بول. ها هم البنات. دروق نبداو ان شاء الله على بركه الله. دوك نحط هادو هنايا ونبدا نحل في هادي باش ندير الوسمو البنات، باش ندير العقده تاع التمر لداخل.
ها هي فوالا. نسيي كنت ندير لهم بكري البنات العقده خشينه، ومن بعد ولاو ما يحبوش، ولاو يقولوا لي بزاف كثرتي التمر ولادي. صافي وليت نقص يا البنات، وليت ندير لهم العقده رقيقه باش ما، والعقده فيها درت فيها القرفه والقرنفل وعجنتها، درت لها الزيت. ها هي البنات درت لها الزيت، شوفوا ديروا هكذا فوالا. انا بسهله يا البنات، انا كاع ما نحوش نكومبليكي لي شوز. يلا وبسم الله، ما تخافوش، وممكن ما تجيكمش مليحه اون اوتر فوا عاودوا حتى وين تجيكم، حتى وين تغيسيو ان شاء الله بالعقل، بشويه بشويه. هذا المقروط تاع موالينا يا البنات، يا حسراه على الايام. انا كي راني في الدار يا البنات قضيت وقلت كي ما نصيبش واش ندير، اذا خاطري راني وحدي ندير لكم هاد الشوفات ونشترك معاكم. وهذه هي وهذا هو البنات، هذه هي هكذا. واش تحبوا؟ الغربة واعرة، مي الله غالب، الله غالب يا البنات. فوالا البنات، فوالا فوالا. فوالا بسم الله. هاي تقسمي توت فاصون، ديري زوج هكذا وقسمي، اللي تحب تقيس هكذا، تقيس هكذايا. فوالا انا عيني ميزاني، ومن بعد نسقمهم يا البنات. بعد نسقمهم كي تشيط لك هكذا طريف، عاودي نحيه وديريه في العقده، ما يهمش. فوالا البنات باش نوري لكم، سمحوا لي دقيقه نبني لا فيديو باسكو ماهوش يبان لي. فوالا نسقموا البنات، ها هو انا هذا تاع الدار البنات، ماشي تاع ضياف ولا تاع الدار. ها ها هي دوك ندير المقله، نبدا نقلي ومن بعد نوري لكم ان شاء الله. ها هم البنات، ها هي البنات تلايميها الا كانت هكذايا فيها طريف عاودي سيتو البنات. لا سمول 3 verres de semoule et un peu de sucre, un peu de sel et un verre de margarine ولا سمن ولا زيت، نتي واش حبيتي. et après tu mets le mélange et tu mets un peu aussi de lait et tu mélanges. Et voilà, c'est ça le macroute. Un peu de farine aussi, hein. Un peu de farine, un peu de de bicarbonate aussi dans la semoule. Voilà, celui qui aime, parce qu'il y a des sœurs qui comprennent pas l'arabe. Désolée, moi je parle que en arabe. Semhouli. J'ai pas l'habitude, subhanallah, d'expliquer les gâteaux, les recettes en français. J'ai pas l'habitude, subhanallah. À chaque fois, je parle que en arabe. Et c'est dur un peu. Parfois, ça m'arrive de perdre les mots
Et pour apprendre ou là pour récupérer le mot, c'est difficile pour moi, subhanallah. Parce que j'ai appris, ça y est, j'ai appris à parler, parce que toutes mes copines, ils parlent que l'arabe. Mais alhamdoulilah, yani fiha khair, inshallah. Les sœurs qui comprennent un peu arabe-français, alhamdoulilah. Et les sœurs qui ne comprennent pas, on essaye toujours de leur expliquer, voilà, les astuces, voilà. On fait comme ça, les sœurs, voilà. Voilà, si vous êtes en train de regarder, regardez bien. On fait la pâte d'aller tatmar, les dates. Et après, voilà. Et après, on essaye de... Oh là là, le bracelet, il m'a fait le... Voilà les sœurs. Voilà. Ma mère, elle faisait comme ça. Ma mère Meskina, elle faisait comme ça. À chaque fois, elle faisait comme ça, ma mère. Subhanallah. Oh là là, c'est dur, le bnat. C'est dur. Mais alhamdoulilah. Voilà les filles. Voilà. Je fais Aïni Mizani. Je coupe à peu près, mais alhamdoulilah. Tellement que j'ai fait la couture avant. Ça y est, maintenant, pour moi, c'est facile de couper, voilà. Subhanallah. Avec le temps, subhanallah, ça arrive. Hein? Voilà les sœurs. Inch'Allah, je vais finir tout ça. Inch'Allah, je vais faire la cuissance de l'huile. Donc, ندير الزيت تسخن ونرجع لكم إن شاء الله باش نوري لكم القليان. فوالا البنات، راني رجعت لكم، راني نكمل في الحبات هادو، راني بديت نقلي، دوك نوري لكم إن شاء الله راني كملت. فوالا البنات، فوالا هاهم راني هذه التالية. فوالا فوالا البنات، هاهم البنات. هاهم درتهم على نار ماشي قوية وماشي قليلة، نار متوسطة، ودروق ان شاء الله راني نقلي فيهم ان شاء الله بشوية البنات، غير نشوفهم احمروا اني نرجع لكم البنات. هم البنات، هاي كيفاش، هاهي نقلبهم باسكو كم المقلة جاتني شوية صغيرة، انا مولفة نقلي في المقلة، مي معليش نسعفهم حتى وين. فوالا البنات، دوك نرجع لكم البنات ان شاء الله باذن الله. دوك نرجع لكم بفيه، دوك نولي لكم البنات. شوفوا اني درت هذه سنيوه واحده اخرى تاع كاطو وفوخ بسبوسه، هذه درتها وحدها، والمقروط راني نقلي فيه يا البنات. فوالا البنات، باسكو عجبكم الحال، عجبتكم لا ميثود تاعي، اني نوري لكم يا البنات. ابقاو معايا البنات، دوك نولي لكم. ها هو البنات، هاو راني نقلي في الاخر وهذا مازال. ان شاء الله دوك كي نكمل راني نوري لكم السنيوه ونوري لكم المقروط. تابعوني. وي البنات، شوفوا ها هي راني راح نديرها في العسل. ها هي البنات، ها هو المقروط قباله من المقله في العسل يا البنات، قباله.
بلا في العسل. فوالا البنات، نحبو هكذا شويه، ما يجيش احمر احمر، ما يجيش خضري وما يجيش. فوالا البنات، ها السنيوه هاي درت لها العسل تاعها، والمقروط راني موجد فيه. اليوم راني شطرت يا البنات، اليوم الشطاره قتلتني، اليوم الشطاره تاع بالتقاره. فوالا البنات، فوالا دروق نزيد نولي نجيب. ها هي هاني نديرو في العسل، ها هو البنات، ها شوفوا، ها هو باش يتعسل مليح وباش يشرب مليح العسل. هذا العسل اللي طيبته في الدار البنات، باش تكونوا على بالكم، هذا العسل اللي طيبته في الدار. شوفوا كيفاش جا شباب يا البنات. فوالا تابعوني.